مع لوحة باصية حسين مدقيزية طاحوا عليا خوتي في الزنقة، كل يوم حلقة ما تزعفوش عليا. في البومبة قاصية جيجلي مناصية حي عليا، الهضرة كاشية كل شي بالنية على ظهر الغاشية. الجيش حكمه كل يوم ضحية في كل ولاية، طيحة في المارشية كل يوم حكاية، فاشي ومعايا ما تزعفوش عليا. حكمه الجيش لي حكمه. السلام عليكم. دارينا هذه؟ جينا عمي. ها؟ جينا تاع الخارج؟ مش تاع الخارج، يعني هنا برك يا عمي. شفت فيها التيكي قلت بالك تاع الخارج. شحال كيلو تاعها؟ 24. ها؟ 24. 24. À peu près كيلو شحال يجي هو؟ يفوت شوية الكيلو 4 حبات 27. دير لي. خير عيبن لاباس. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. هلا بابا. 26 مليحة. كي راكم؟ لاباس. مليح. زيد لي شوية تفاح. هذا وين المليح، الصفر ولا ولا هذا؟ واش تشتي انت؟ ها؟ واش تشتي انت؟ اللي يجي طري شوية على الضروس. عندي الأحمر. الأحمر؟ ها. عندي درسة، درسات. دير لي الأحمر. قدام. ها؟ قدام. دير لي كيلو. هاي واش نعطيوك الناس ملاح. صاي. يا بركة. تما تحبس. تعرف دوك الواحد مع السكانرات هادو les radios. المدام هي مريضة، هاك تعرف تولي 1000 فرنك دير له 1000 نحساب اخويا. وصل لي كلش تما 50. سامحني يا. سامحني اخويا. كاين الناس بالك تحكي معاها بالك تتنوى ولا حاجة. هذا هو. واش هو يدير كتاب بغا من نهار الاول. ربي يحفظك اخويا. سامحني يا. صح اخويا. درنا حق 10000 من هنايا. مرة حق ديمير خو. حق ديمير برك هذا ماك. الله يحفظك يا صديقي. خويا ما لقيتش واحد الامانة هنا؟ طاحوا لي دراهم. كي شريت عليك من طاح؟ ما كانش الناس ملاح. ها؟ ما كانش. طاحوا لي دراهم. يا يطاحوا لك عمي، وين راح شرا عندي كان الدراهم هذا طاحوا مني، راح نجيب كان الدراهم اللي كان كاين دراهم هنايا طاحوا عمي. ما لقيتوش. ايش زيد تشوف بلاصة واحدة اخرى. قلت لك كان كيريدو قاك. على باليش. عطينا sachet كبير. والله غير 1.5 مليون كانوا في الجيب. والله غير 1.5 مليون والله. روح روح انا الناس. روح روح انت يا حبيبي. بغيت نقول لك حاجة، انا لقيت دراهم طايحين. لقيتها؟ انا وين راهم؟ انا عندي. انا عندك اعطي له دراهم. تقول له واش ما عنديش، يرحم بالك. ارواحه. تقول له ارواحه. ما تحشمناش صاحبي، عليك تحشم فينا هكذا. اعطيه صواردي. اعطيه صواردي. ما عنديش صوارد. لقيتوهم؟ كيف ما اعطيه صوارد. لقيتوهم؟ شنو صوارد؟ اعطيه صواردو. اعطيني خلصك خويا خليني نروح. شنو صوارد؟ خويا لقيت لي الدراهم. ما عنديش عليك تهضر معايا، واش من الدراهم؟ ربي يسترك نتاع المدام باش دير سكانر. ربي يحفظك اخويا، ربي يحفظك. يا ما عنديش. انت شنو لفت الدراهم خويا؟ قلت لي ضرب. ما قلت لك والو. سمعت ولا ما سمعتوش؟ سمعتك. تعطيه صوارد اخويا والله تاع المدام. اعطيني خلصك خليني نروح. ربي يسترك اخويا والله تاع المدام. ريحنا ريح ريح. على ريح. اسمح لي شوف التليفون منين. اعطيني اخويا تاع المدام باش ما عنديش خويا دراهم. دايرهم اخويا. حبيبي دوك اعطيني غير تمر دوك نجيب لك فامي تاع التفاح. اعطيني الدراهم ربي يسترك والله غير تاع المدام، والله غير. اسمع واش من دراهم خويا؟ خليه برك وين راك رايح ولا رايح راح تروح انت؟ ها؟ الو. ما تعيطش لا. خويا، لا تعيط. من الطابله تاع الخضرة واحد نحل واحد الصوار ما بغاش يعطيهم لي، عنده هنا في البراد. نحطهم عند العجوز هاي في ما بغاش الطوموبيل. يعطيهم له جي يا. معايا. ريح ريح، ما تروحش اخويا، ريح ربي يسلمك. يا ودي ما نشرح هيك، هايك العجوزة هاي في الطوموبيل. تخاف تهرب لي. ما نهربش يا خويا، انا جي نعطيهم للوالده ونجي. صح هاي. سلام. طاحوا لي الدراهم، حبوش يرجعوهم لي. ريح ريح. تجي معايا نعطيهم للعجوزه برك. واش تعطي؟ التمر اليمه هاي في الطوموبيل. ريح هاو. ريح. تحقرني ولا كيفاش؟ كيفاه تعطي؟ أعطيني. صوار دواء. اعطيني غادي الدراهم يحقرها ربي ولا يسترك. يحقرها؟ ريح. اعطيني الصوارد ربي يسترك، ربي يحفظك. ها باش ندير سكانر، ربي يحفظك اخويا. ما عنديش خويا دراهم. احكم 100000. تعطيهم له ولا ما تعطيهملوش؟ احكم 100000. تعطيهم له ولا ما تعطيهملوش؟ ما تضربوش برك بالعقليه تعيش. قول. ما تضربوش اخويا. تعطيهم له ولا ما بلاتي يا أحسن. تعطيهملوش؟ اسمح لي. خلاص. اسمح لي نهضر. كيفاه؟ نعيط يا ودي، نقول لك انا اسف، اش لما بغيت تعيط عيط. ما فهمت ولا ما عنديش انا. فهمتش؟ قلت لك عيط. يا ودي نعيط، انا نعيط ما نسمع بواحد. بغيت تروح عندك ريح، صوار تاع فوق تديهم. نعطيك 100000 ونعطيكم 100000 تقوى بها، رجع لي لما لما صوارك انا واش عندي بصوارك؟ ربي يستركم، ربي يحفظكم. اعطيني يا خويا تعيش تعيش ربي يا ودي ما يسترك. تهضرش معايا، بعدني خويا، c'est bon. هضر معايا السيدة وشدني هنا. يا ريحه على كتفك، على كتفك، ريح ريح. طاع صوار نعطيه صواردو. على تحرش فيا معاه يا خويا واعر. كيفاه؟ على تحرش فيا يا معاه. وحقو يا وحقو. يا ودي مزلوط انا حديد هذا. مزلوطه. والله راني مزلوط. عطيهم لي والله راه عليا يا الحال. ودي ما أخويا. عنديش دراهم. والله راه عليا الحال. اقعد دوك. دوك يعطيك صوار. ما عطاهم ليش اخويا، والله غير نعطيك 100. يا ودي بعدني يا ما عنديش خويا. اخويا، علاش راك تطبع؟ لا لا، اصبر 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 اصبر، كاميرا مخفية، كاميرا مخفية، كاميرا مخفية، اصبر اصبر، كاميرا مخفية، بالعقل بالعقل. يعطيك الصحة اخويا، بارك الله فيك، كما يقولوا أمانة، اسمع أمانة، راك وقفت على الأمانة، ويعطيك الصحة، يحيى ورجال اللي هكا اخويا. حنا واش من الولاية؟ ولاية باتنا، سريانة هذه. سريانة. الله يبارك، دوك الناس راهي تفطر وراهي تشوف فيك في رمضان، هذه الحلقة تجوز في رمضان على التلفزيون الجزائري. هاي الكاميرا، قول لهم صحة فطوركم. صحة فطوركم وصحة رمضانكم. العام الجاي إن شاء الله نعيد معنا وليدي ونصوموا مع بعضنا. إن شاء الله اخويا، وقول لهم ما تزعفوش عليا. وما تزعفوش عليا. مع نوحة باصية حسين مدقيزية طاحوا عليا خوتي في الزنقة كل يوم حلقة ما تزعفوش عليا. في البومبة قاصية جيجلي مناصية حي عليا الهضرة كاشية كل شي بالنية على ظهر الغاشية. الجيش لي حكمه كل يوم ضحية في كل ولاية طيحة في المارشية كل يوم حكاية فاشي ومعايا ما تزعفوش عليا. حكمه الجيش لي حكمه.